صباح الخير. صباح الخير يا جماعة. السلام عليكم ورحمة الله عليكم، يا رب بالخير يا رب. بصوا النهاردة إن شاء الله إحنا كده بإذن الله. امبارح طلعنا الفراخ البيضة كلها الحمد لله، بعناها يعني. والنهاردة هنفطر. حطينا الطيور طبعا، حطينا الرومي هنا اهو. هقرب لكم الكاميرا. ادي الرومي وادي البط. دي فراخ بيضة قاعد انا هذبحها. وادي البط طبعا. شوفوا بسم الله ما شاء الله. الكاميرا والله ما موضحاها، بس معلش عاملة شوية مغربشة. ادي البط اللي احنا اشتريناه، شايفين بسم الله ما شاء الله، يعني الله اكبر يعني. ممتاز. وادي الرومي طبعا. احنا قلنا الرومي جايبينه ب75، والبط اللي احنا جايبينه الجوز ب20. ده بط بلدي. يلا نفطرهم مع بعض. بس يا جماعة طبعا جايبالهم بالعلف، علف صافي اهو. هذه الفراخ اللي احنا مخلينها، دي اللي هي فضلت ما تبعدش عامة، يعني هي في صغيرة، يعني الكيلو الواحدة كيلو ما تكملش كيلو. فانا هذبحها واشويها النهارده معاكم. نجرب اهو. برضو نوعيته كويسة بسم الله ما شاء الله، يعني برضو يوم بيومية. بس يا جماعة انا معايا يعني انصحكم بيه يعني بالطيور. بصوا الكيس ديتي ممتاز ومش غالي. للرومي اهو، وللبط، وللحمام، وللأنارب، للفراخ البيضة، وللكتاكيت. يعني من عمر الكتاكيت من العمر ديتي مجموعة خماير يا جماعة ممتازة. نيجن ديتي بلاس منشط نمو عالي القدرة، يعني تركيبة برضو حلوة من الخماير اهي. يا ريت بس تشوفوا الفيديو للآخر عشان في حاجات ان شاء الله هنحطها للطيور برضو النهاردة، عشان الطيور الجو اللي احنا فيه دي، والطيور اللي بتموت من الموجة الحارة دي. بس يعني انت يعني كله استفاد، يعني لو عند حد في طيور لا قدر الله تعبانة كده ولا حاجة برضو استفاد. ده يا جماعة تحطوا للفراخ زي كده او للطيور اللي هي في مرحلة النجد، يعني تبقى لما تنجد معاك كده تحط لها هي بتكبر تحط لها الحاجات دي. بصوا بسم الله ما شاء الله. طبعا هم كتفوا يعني جنحتهم طلعت رايحين يعملوا ريش، شايفين. هجيب لهم المية احط لهم الدواء قدامكم. هذا المية معي، وبعدين هحط كد معلقة. صدقوني يعني دي نوعية وخلطة جميلة للطيور. اللي ما جربهاش يجربها، والله يعني ممتازة. هذا المية انا حطيتها لهم. بصوا بيشربوها ازاي، يعني بسم الله ما شاء الله عليهم. طبعا لو فيها حجر مية مش هيشربوها كده طبعا، ولا فيها ضرر. وهي منشط نمو وفتح شهية ومقوي برضو للمعدة وجميل يعني. ربنا يعودنا عن اللي فات دوكم واللي ماتوا طبعا والله. فاحنا رزق برزق عيالي. انا طبعا مش هقدر ابطل اجيب طيور، حتى لو ما بيحتاجهاش طبعا هخليها للبيت، عشان انتوا عارفين الاسعار والغلي. تعالوا نفطر الطيور التانية ونبص عليه.
طبعا ادي الطيور اهي بقت هي بسم الله ما شاء الله. طبعا انتوا عارفين الطيور وتربيتي، يعني هذه الطيور اللي هي ايه اللي هي طولت عندي صراحة والله. انا على البط ديتي على شهرين بطلع 4 كيلو 3 كيلو ونص و3 كيلو، يعني على شهرين بس. فالحمد لله قدر الله ما شاء فاعل. والبح طبعا ديتي انا ما بخدرش ريش خالص. بصوا اول مرة اجيب والله، وبموت مني يعني يا جماعة صراحة والله بموت. البح ديتي اول مرة اجيبه زي كده واربيه في حياتي، فبموت يعني احنا من زمان يعني بنربي طيور وكده، وانا لي 5 سنين في الموضوع ده ان انا بربي وابيع يعني زي كده. شايفين بتكبر تاكل وتشرب وبعد كده تلقاها ميتة. بصوا بس انا جبت لهم الكيس ديتي برضه بحط لهم منه عشان ايه، عشان الامراض يعني والجو اللي احنا فيه. طبعا انا بصوا فاتحه لهم الستاره بتاعتهم، الستيره اللي انا حطها لهم عشان خاطر الشمس هتقتل الميكروبات عنديهم وتخلي مكانهم نظيف ومش وتطير النفس بتاعهم، تخليش البكتيريا تمسك فيهم. شايفين برضو ياكلوا بعض ازاي. بعدين حطيت لهم العيش وحط لهم برضو ايه زي مكدي معلقه برضو من البودره ده. العيش طبعا خبزينه لهم واحد ومزرق دقيق ازرق. هذه الطيور يا جماعة اللي فضلت اللي كانت عندي مالية الحتة دي كلها، يعني حتة كبيرة والله. شوف هذا اللي فضل مني. بس يا جماعة كانت الحتة دي مليانة، نقول الحمد لله قدر الله وما شاء فعل. فالحمد لله يعني دي اللي كانت عندي والله مليان المكان. عارفين ان الحتة دي كبيرة وواسعة اهي، شوف واسعة اهي. بعدين هيجي الحمد لله ربنا يعوضنا في اللي جاي ان شاء الله. هي تربية الطيور دي مكسب وخسارة، بس انا عمري ما صراحة ما خسرت انا زي كده، وقدر الله وما شاء فعل الحمد لله. بس كده. ودين عملت لكم جولة عند الطيور. طبعا جبت لكم العلاج اللي بحطه ليهم والعلاج اللي بحطيته للصغيرين، للرومي وللبط الصغير البلدي. بس اتمنى الفيديو يكون عجبكم، تشيروه كومنت حلو كده ولايك حلو عشان الفيديو يرفع ويتشاف، ونوروني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.